في زمن كان العبد فيه بلا كرامة، ولد نداء الحرية على لسان رجل اسمه بلال. مددوه على الرمال المحترقة ووضعوا على صدره الصخر وقالوا له: ارجع عن دين محمد. لكن صوته خرج كالصاعقة من قلب العذاب: أحد أحد. وجاء أبو بكر الصديق فافتداه بماله ليطلقه إلى نور الإيمان، ومن عبد يسحق في رمال مكة إلى مؤذن يرفع نداء السماء في مدينة الرسول صلى الله عليه وسلم. هكذا صنع الإيمان من الضعف قوة، ومن العبد حرية خالدة.